يا السلام عليكم les caps، راكم يا BCF is back. سمحوا لي بزاف طولت باش حطيت لكم هذا ال part deuxième، ما كاش على بالي بلي حتلحقوها 18000 j'aime في 3 ايام برك. الخطرة الجاية نصعبها لكم شوية ونشوفكم الا تقدروا عليها. Sinon خوتي، الفيديو تاع اليوم راح يكون ال part deuxième تاع حكايتي نهار اللي سرقوا لي تليفون. Sinon قبل ما تبداو تفرجوا خوتنا على اساس هبطوا لتحت ديروا j'aime لهذا la vidéo، وإلا كنت اول مرة تشوف قناتي abonner وفعل الجرس parce que راكم نعطي فيديوهات بزاف شابين. هيا ما نطولش عليكم بزاف، نبداها. كما حكينا في الخطرة اللي فاتت، قلت بعد ما سرقوا لي التليفون ça y est، في التالي قررت اني نصارح دارنا، وصح كان هذاك هو الحل الوحيد، parce que لو كان نكمل في الكذبة تاع داتو لي الاستاذة اخرتها على بالي بلي بابا يروح لل CEM ومن بعد يقولوا له بلي ما دينالوش التليفون، وثماك راح تكون الكارثة العظمى. المهم قلت له بلي التليفون تودر لي، ديت استقلة من عنده ومن عند يما على اللي كذبت عليها، وقلت لها بلي داتو لي الاستاذة. المهم قال لي يلا البس قشك وزرب تبعني ال commissariat. وحنا في الطريق هابطين، ما خلاليش خسرني بكل كلام، انتايا طالق وذنيك Baba Booey, Baba Booey, Baba Booey. وانا ساكت ومتحمل، وعنده الحق parce que التليفون هذاك هو اللي شراه لي، والدراهم هذوك اللي جاب لي بيهم التليفون باينة بلي تعب عليهم، تسمى تغيظوا صح ما عندك ما تهدر. وصلنا لل commissariat، السلام عليكم سلام. قال له بابا جيت نديكلاري على التليفون تاع وليدي اللي تودر له. قال له معليش عطينا الاسم كيفاش، اشرف BCF، عطينا ال numéro تاعو en cas بعيد الشرك ما يديروا ب la puce ولا، عطينا له ال numéro. من بعد قال له OK monsieur، غدوه ان شاء الله روح الامن تاع الدائرة هما اللي متكفلين بهذه الامور. كيفاش؟ قال له بابا وهنايا واش خدمتهم؟ قال له اسمح لنا احنا خاطينا هاد الامور. و normal خوتي ما تجيكمش غريبة parce que هذه هي الجزائر. خرجنا من عندهم وبابا الزبل طالع له للراس، الطريق كامل هو يعاير فيهم، ومن بعد دار ليا هذيك بسبتك انت اللي مجرجرني في نص الليالي. واش من عندهم دورتها direct لعندي؟ معليش سب على روحك، اصلا انا نستاهل. رجعنا للدار ومن بعد قالت لنا يما واش درتو فيها؟ قلنا لها مزال مزال، غدوه ان شاء الله تبع. وراح كل واحد حكم بلاصتو، ولات السماطه في هذيك الدار، خسرت عليهم هذيك الليلة. الى خاطر la première fois تصرا عفسه كيما هكذا في الدار تاع واحد يسرقوه وكاع. المهم وانا مريح هكذا كاره وغاضتني عمري، ماشي كي داو لي التليفون، كي راح نفوت هذيك الليلة وبلا تليفون. لا غالب خوتي انا كنت مدمن على الانترنت في هذاك الوقت، ولو كان غير كانت عندي chaîne يوتيوب ولا page تاع انستغرام بالك الواحد يلتا فيها، كنت جايبها غير تفراج وقصره في الفيسبوك. المهم وانا مريح، شاف فيا خويا الكبير ومن بعد قال لي اشرف هاكاك فتح. اوه طليت لي على قلبي، الله يحفظك بلال. هات هات، غير فتحت نلقاهم كاع باعثين لي messages يسقسوا عليا واش اشرف كان جديد، واش اشرف لقيت التليفون تاعك. وكانوا كاينين واحد الزوج بنات يقراو معايا، وهادو كانوا بزاف proches ليا، وشنو هما الزوج ما يتفاهموش مع بعضهم، وبلا ما نذكرهم بدلوا لهم اسماءاتهم. Bon كاينه وحده اسمها وسام، هاد الطفلة كانت تريح مورايا، والاخرى اسمها ياسمين، ياسمين هذه تريح في الطابله اللي قدام البنادم اللي جاي قبلي. المهم بداو يعمروا لي في راسي ويقطعوا في بعضهم. بدات وسام تقول لي اشرف على بالك راني حاسه ياسمين هي اللي دات لك التليفون، en plus هي معروفة بهاد الصوالح تاع السرقة وكاع. او قلت زعما صح، بصح الطفلة عندها شحال وهي تعرفني، ما شكيتش دير هاد الصوالح وتزيد تبعث لي ياسمين مليك. اشرف انا نقول لك التليفون تاعك داتو لك وسام، parce que كي خرجت نتايا هي الاخرى اللي خرجت من الكلاسه، وباينه مادام تريح موراك تكون شافت التليفون وداتو. إيه صح هذه ما جاتش في بالي، بصح قلت مستحيل وسام خوافه وما ديرش هاد الصوالح. دي تخلطت لي déjà، روحوا خطوني واحد لاتي فيهم وانتم تزيدوا عليه. المهم زدت ريحت شوية، تخيلوا واش يصرى. كيما قلت لكم باللي كي تودر لي التليفون تاعي كنت مخليه بلا schéma وبلا كود، تسمى هذاك البنادم اللي داري التليفون كان مريح يقصر مع les amis تاعي، والعيان اكثر سيك دخل l'ex تاعي ومريح يهدر معاها ويخسر في الهضرة. يا خوتي انا الزبل طلع لي للراس، قلت لها اسمعي غير بلوكيني parce que ماشي انا اللي راني نحكي معاك. ومن بعد خفتو يتحلب ومن بعد يخرج من الفيسبوك، قلت خليه يحضر على روحه هكذا باش نحكم عليه preuve صحيحه، ونروح direct لبابا. قلت له بابا شوف شوف اللي داني التليفون تاعي راه مريح يحكي مع les amis تاعي ويخسر في الهضرة. قال لي وريت تشوف هنايا، ولو كان غير ما وريتلوش parce que قرا كاع هذيك الهضرة العيانه. يا ودي انا حشمت ما نكذبش عليكم. من بعد قال لي تبعني نزيدو نهبطوا ال commissariat، وحنا هابطين في طريق بابا activa mode المحقق كونان. قال لي اسمع راني شاك في هذاك اللي يريح معاك على بالك، شوف est-ce que la manière اللي يكتب بها هي نفسها اللي يكتب بها دوكا. غير دخلت les messages تاعي انا وياه لقيت بلي la manière d'écriture هي نفسها اللي راه يكتب بها في الفيسبوك تاعي. قلت له ايه نفسها. قال لي مالا نحط يدي في النار غير هو اللي داهولك. يا ودي قلت له اصبر بابا غير ما تحمس. قال لي زرب زرب تبعني وبلع فمك. دخلنا ال commissariat، السلام عليكم سلام. قال له اسمع، هاو اللي سرق التليفون تاع وليدي راه يحكي مع les amis تاعو يخسر في الهضرة ومريح يفهم فيه وكاع. وهذاك البوليسي مريح غير يشوف فيه. كي كمل الهضرة قال له الله غالب مسيو، احنا ما عندنا ما نديرو. Deuxième fois. بابا تقلق صاير، قال له كيفاش هذه ما تقدروا ديروا والو؟ ايه هذه هي الجزائر العالم الثالث. الحاج اصبر، واش راك تهدر يا ودي؟ تحوس يرفدوك نتايا عندهم في ال commissariat وتزيد تعاير فيهم. قالوا يا خويا الله غالب، اسمح لنا، هذه الخدمة ماهيش خدمتنا، لازم غدوه ان شاء الله تروح للشرطة تاع الجرائم الالكترونيه، هما اللي متكفلين بهذا الصوالح. وجينا خارجين من عندهم، طريق كاملة هو يعاير فيهم العالم الثالث. كون جينا في l'Europe كون راهم حكموه sur place. وانا مريح نشعل فيه باش ينساني. قلت له راك تشوف يا اخي متخلفين يا اخي. ومن بعد شاف فيا بابا وقال لي اشرف اسمح لي كي سبيتك مقبيله. ومن بعد سلم لي على راسي. تماك انا قتلني بالقدر، ça y est التليفون ونسيته. قلت له معليش معليش، normal ما فيها والو. غدوه من ذاك نضنا الصباح بكري رايحين déclarer، وجبنا هذيك الورقة من عند امن الدائره، جبنا واحد الورقة اللي نجوزو بها لهيك عند شرطه الجرائم الالكترونية ثاني باش نريكيبيريو بها la puce. المهم كي دخلنا عند شرطه الجرائم الالكترونية بداو يشخصوا فينا كيفاش حتى باش صارت هذه الحكايه. حكيت لهم كلش. بعد قال لي واحد فيهم يا jeune اروح اروح. قال لي دير تشوف الفيسبوك تاعك هنايا. درت ال code mot de passe منا، دخل الفيسبوك تاعي ايوا بدا يخرب في هذاك ال PC، ما تفهم والو واش راه يدير. دخل في واحد les paramètres يا جدك حياتك كاملة ما تلقاهمش في الفيسبوك، غير هما اللي يعرفوهم. ما تجبد لي قال لي شوف، هاي ليك البلاصة اللي كان يكونيكتي فيها، وهاي ليك الساعه، وهاو ليك اسم الويفي، وهذاك الويفي كان تاع السيام. تماك بداو يطلعوا بزاف حسابات. Mais bon انا تماك فرحت، قلت له c'est bon chef، تما عرفتوا شكون اللي دار لي تليفون؟ قال لي لا لا دوكا مازال، mais ما تتقلقش، التليفون تاعك جايبينو جايبينو. غير هضر لي هذه الهضرة طلع لي بها ال moral. بعد قال لي يا روح ça y est. كيفاش نروح وال mot de passe سي محمد déconnecté يو؟ Déjà دوك نبدا نتوسوس لك. Mais تفكرت باللي الشرطة دائما في خدمة الشعب، رحت وبالي متهني. خرجت انا وبابا من تماك ورحنا direct لل CIAM، هذيك هي باش يجيب لي مبرر parce que هذاك النهار ما رحتش كاع، ومن جهة يقول للمراقب العام على الحكاية اللي صرات. المهم وصلنا لل CIAM ودخلنا. نشفى هذاك النهار كان عندنا sport، تسمى تاع كلاستي اللي يقراو معايا كانوا كامل برا في الساحه. ايا شافوني كي جيت مع بابا، ومن بين هاد الناس اللي شافوني هي وسام. وسام هذه مريحه تشوف فيا تاع sens mille برك هكا بتخبيه وتعاود تولي، عاودت شافت فيا ومن بعد روشت لي بيدها. وال problème c'est que بابا كان مورايا، ايا شاف فيهم قال لي هذا Baba Booey. هي اللي دات لك التليفون. يا ودي اصبر الحاج، واش راك تهدر؟ طفله تقرا معايا تعرفني روشت لي، هذا ما كان واش دخل؟ قال لي وما علاش تشوف فيك هكاك بتخبيه؟ قلت له ça y est ça y est بابا روح للمراقب العام parce que راه يستنى فينا. مزية واحد ما سمعو. تلاقى مع المراقب العام وحكى له الحكاية اللي صرا، حكى له كاع واش صرا وقال له باللي هم داو له التليفون وكاع. المراقب العام قال لي كيفاش داو لك التليفون من الكلاسه؟ ولي تشوف كاع شكون اللي كان يريح معاك واللي كانوا يريحوا موراك. قلت له bon كان كاين محمد هو اللي يريح قدامي، وكان كاين واحد مورانا كامل مريح وحده اسمه هاشمي، وكاينه وسام وصاحبتها فله. شاف المراقبة وقال لها روحي جيبي لي هادو اللي قال لي عليهم. هبطت راحت عيطت لهم، جاب المراقب العام للبيرو تاعو وغلق عليهم. بعد مرور 5 دقائق هكذاك عاودوا خرجوا. نشوف هذيك وسام مريحه تبكي وجات لعندي قالت لي شفتني انا ديت لك التليفون تاعك. بدي صبري، شكون اللي قال بلي ديتي لي تليفون؟ المراقب العام سقساني قال لي شكون اللي كان يريح مورا؟ قلت له هذا وجابكم يسقسي فيكم. واش هذا يحوس يدير لنا المشاكل ولا وشنو؟ المهم خرجت انا وبابا للساحه، ومن بعد شفت هذاك محمد يشوف فيا من بعيد، كان حاب يجي يحكي معايا حتى غير بشوية قدام حتى نلحق لعندي. واش خو واش درت فيها اليوم؟ قلت له والو، رحت لل commissariat برك اشتكيت. قال لي اسمع، المراقب العام مريض، قال لي بلي انت اللي ديت التليفون تاع اشرف ودبر راسك تجيبه بالسيف. وسمعوا بابا دار لي قال له ايه انت ولدي التليفون تاع اشرف ودبر راسك التليفون تجيبه من السما ولا من الارض. بابا والو ما يحشمش يهضر direct في الوجه. وليت للدار غدوه من ذاك عاود وليت نقرا. ريحنا في الكلاسه وبدا يسقسي فيا محمد على واش صرا البارح كي رحت commissariat واش قالوا لي. حكيت له كاع واش صرا، قلت له باللي même جبدوا هذا اللي كان يكونيكتي بالفيسبوك تاعي، جبدوا بلاصتو والويفي اللي كان يكونيكتي منه والساعة اللي كان يكونيكتي فيها. بعد تماك شفت الطفل وجهه تبدل، قال لي تما هكذا؟ قال لي اسمع، على بالك بلي انا المراقب العام البارح قال لي شوف لو كان تجيب التليفون تاع اشرف نرجع لك التليفون تاعك. بالمناسبة هو ثاني كان غير كيما دات له الاستاذة التليفون تاعو، تسمى المراقب العام وعده قال له الا جبت لي التليفون تاع اشرف نعطيك التليفون تاعك. شغل حس باللي هو اللي داه. قال لي وعلى هذا لازم تليفونك اليوم نجيبوه اليوم اليوم اكسير. ومن بعد لي من دار لهذاك هاشمي بدا يهضر معاه، بدا يسقسي فيه على التليفون تاعي. قال له اسمع انت وليتي التليفون تاع اشرف، وهذاك الطفل عاقل بزاف مستحيل يدير عفسه كيما هذه. المهم بدا يهضر معاه، ومن بعد وحده وحده دار لعندي قال لي اسمع وقيل هو اللي دالك التليفون. قلت له كيفاش عرفت؟ قال لي انا شفت في وجهه تقول شي راه خايف، احساس هذا وقيل انت راك تحس به ماشي هو. قال لي اسكت برك اسكت خليها عليا. عاود دار لي بدا يهضر معاه، وانا كي كنت نسمعه. كان يخوف فيه، بدا يهضر له يقول له اسمع، اشرف البارح راح لل commissariat وقالوا له بلي التليفون تاعك نجيبوه نجيبوه. بدار لعندي قال لي شفتوه شفتو كيفاش تبانيكا، باينة بلي هو اللي داه. انا توسوست، قلت او واقيل صح يو. عاود دار ليه قال له اسمع، راني نهضر معاك، الا ديتو نتايا غير قول معليش ما نديرو لك والو. نسمع في هذاك الطفل يحلف يقول له والله والله ماني انا اللي ديتو. بعد ça y est، انا اللي نهضر مع طفل واحد اخر، جاز واحد 2 دقائق هكاك، من بعد دار لعندي قال لي اسمع، هو اللي دالك التليفون وقال لي بلي عشية نجيبو لك. كيفاش هو اللي دالي التليفون؟ اصبر برك اصبر، ما تباصيناش. قال لي بالك تروح تهضر معاه، قال لي ما تقول له والو انت، المهم تليفونك راه جا. انا من الفرحة خاوتي شغل ما قدرتش نهضر معاه، قلت له معليش، المهم جيب لي التليفون تاعي. خرجنا على 12، كي عاودنا ولينا العشية لقيتو جايب لي التليفون تاعي. اوه حنوني، شحال توحشتك. رد لي تليفوني، قال لي ها، وبالك تروح تهضر معاها يا حبيبي الله يحفظك. قال لي بلا مزية بلا مزيه. من بعد هو تليكيدا وانا رحت لهذاك هاشمي، قلت له اسمع يا خو، نسقسيك برك، صح انت اللي ديت لي التليفون؟ قال لي والله والله يا اشرف ماني انا اللي ديتو لك. قلت له c'est bon، ريقل تماك. ça y est، عرفتوا باللي ماشي هو اللي داه، وباين شكون اللي داه، قولوا لي انتم في les commentaires. هيا كي عاود وليت العشية بشرت دارنا، قلت لهم باللي تليفوني راه رجع، وراح بابا باش يتنازل على ديك الشكوى. كي راح ال commissariat وقال لهم بلي لقيت التليفون تاع وليدي، ينطق هذاك البوليسي قالوا كيفاش هذه؟ البارح توضر واليوم يلقاه، ما كاش من هذه، مخدومه. او قالوا دبر راسك تجيب وليدك ونحقوا معاه. بابا خرج من عندهم مهاوش، عيط لي قال لي شوف شوف اش راهم قالوا لي، قال لي غدوه لازم انت تروح معايا. قلت له خلاص ما كاش مشكل. كي وليت العشية تفاهمنا كيفاش نقولوا لهم. قال لي بابا كاش ما كاين، جابوه لك في sachet وحطوه لك تحت القجر تاع الطابله. قلت له OK، مريقله. غدوه من داك رحنا الصباح، السلام عليكم سلام، قلت لهم بلي انا لو البارح تودر لي التليفون تاعي ولقيته البارح وجيت نتنازل على الشكوى تاعي. قال لي ما كاش مشكل. يتسمى البوليسي تاع البارح كان يزيد عليها برك، نحى هذيك الشكوى. ومن بعد قال لي مسيو اشرف، الا كنت عارف هذاك اللي دارك التليفون غير قول شكون هو وما تخبيش عليه. قلت له OK حضرات، وجيت رايح. هذه هي حكاية كي سرقوا لي التليفون، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش تبارطاجيوها مع كامل صحابكم، وإلا انت ولا كان واحد فيكم عنده حكاية شابه روح احكيها لي في الانستغرام او ليكم. وننصحكم غير تجوا تابونيو parce que جديد راه بقوة تماك. انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وسلام.